زي واحد ماشي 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 فكر حاله عارف وين ماشي، وهو ماشي أكل كبر، مستوعبش كأنه مرنش الكاب. ليلى، ليلى كامل، الحمد لله على السلامة حياتي. مالك؟ مبسوطة إني شفتك. مش أحلى من الصور؟ أحلى بكتير. لا بس زمان زمان زمان. كيفه بابا؟ الحمد لله على السلامة. بعدين لما اجى رفيق كامل كان بده يخطب، تذكر كيف الكل صار يزقر؟ شو رجعك؟ يعني ما انت شايف الوضع؟ اسعار بكل العالم عم تنزل. قاعد مع صاحب. خلص ما بحب هذا المزح. أنا مش أختك. مع السلامة. عمان تغيرت، كل البلد تغيرت. فكرة أنت ميت. إحنا يا بنمشي على هواكي يا بنكون جنان. خليكي بجوزك وبأولادك وبالطبيخ. امشي اطلع برا. والله مش ناقص إلا واحدة. قليل أدب. يعني بالآخر استوعب.